حبيبة التي وافاها الزواج. ما ينبخت بس يا حيف بختوه، ما ينبخت بس يا حيف بختال اخذها ويدرح بهشقال. بختا يا ريت الصار بيها يصير، بخت على ذمة رجل وتعاين علي. يابا يابا ما ينبخت خادم، ما ينبخت بس يا حيف بختال اخذها ويدرح بهشقال. بختا يا ريت الصار بيها يصير، بخت على ذمة رجل وتعاين علي. يابا يابا صاحت وهل وصلت ياباها لله وتدعي لي يوفقك. ياباها بالشارع الما يسوون، الما يسوون بالشارع. ياباها شحط وانشحط ريج صياح بيه. مو هسه يابا صاحت وهل وصلت ياباها لله وتدعي لي يوفقك. ياباها الما يسوون بالشارع، ياباها شحط وانشحط ريج الصياح بيه. مو هسه، مو هسه سولف من قبل، من كنت اعثر من نصد، مو من صرت عاثوره. من كانت الوادم قبل تستنقد التنوره، من كان على الفطره الشعر. مو هسه، مو هسه سولف من قبل، من كنت اعثر من نصد، مو من صرت عاثوره. من كانت الوادم قبل تستنقد التنوره، من كان على الفطره الشعر ما يعتمد على الصوره. حبيتها حبيتها من كانت الوادم قبل تستنقد التنوره، من كان على الفطره الشعر ما يعتمد على الصوره. حبيتها وردفتهم نيتكم وياها شنو، او بالاصح انتم منو، وش جابكم لاحساسها بانيلها بريت نفس، خافا حجزتوها بمهر حاجز قصيبه براسها. خادم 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 نيتكم وياها شنو، او بالاصح خادم خادم. مو هسه سولف من قبل، من كنت اعثر من نصد، مو من صرت عاثوره. من كانت الوادم قبل تستنقد التنوره، من كان على الفطره الشعر ما يعتمد على الصوره. حبيتها وردفتهم نيتكم وياها شنو، او بالاصح انتم منو، وش جابكم لاحساسها بانيلها بريت نفس، خافا حجزتوها بمهر حاجز قصيبه براسها. كبرت واخذتوها شوكت، ربيتها لحد ما وقع وجهه وعثرت بسيفكم. ما شايفه خيوط الشمس طفله وخنقتوها بعرس جاهيه، شنو بكيفكم باطل. كبرت خادم خادم كبرت واخذتوها شوكت. الله عليك يا حبيبي. كبرت واخذتوها شوكت، ربيتها لحد ما وقع وجهه وعثرت بسيفكم. ما شايفه خيوط الشمس طفله وخنقتوها بعرس جاهيه، شنه بكيفكم باطل. هلاهلكم شمر، جيتوها من باب الستر عوفوها ستر عيوبكم. يا المشتريها بكم فلس مشكوله ريت جيوبكم. باطل باطل هلاهلكم شمر، جيتوها من باب الستر عوفوها ستر عيوبكم. يا المشتريها بكم فلس مشكولة ريت جيوبكم. شكليتكم كله زغل، يا المالكم بيها شغل، بيضة قلب مو ثوبكم. كاتب عليها شقد شعر، كاتب عليها شقد شعر. بالهامي بالهامي تلقون اش كثر صارف احساس بقد سواد قلوبكم. رجعوها رجعوها خلونا نطفي. شديت عمر بلاوع بشباك اثر خطواته. رجعوها واقبل من تجي ترد هي ووليداتها.